الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الليلة ليلة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يتساءل غير المسلمين يقولون: كيف الله يصلي على محمد وهو ربه؟ فهم لا يميزون بين الصلاة على والصلاة لي. فالصلاة على النبي من الله رحمة، والصلاة على النبي من الملائكة استغفار، والصلاة على النبي منا أمة محمد هي دعاء، والصلاة لله هي عبادة. فهناك فارق بين الصلاة على والصلاة لا. كما نقول: أنا أرغب في الماء وأرغب عن الدواء، ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم.